اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. انت لهنا ولد الحومه؟ ولد الحومه. شنو تسمى الحومه هذه؟ هذايا نهج الكبد، ولد ال commissaire هذا العطار. تجي لهنا تاكل لبلابي قداش من مرة في الجمعه؟ نجي كل يوم، احسن لبلابي هذا في الحومه وهرقمة وكل شيء. تو مازلت كملتوا صحفة لبلابي؟ تو مازلنا كي كملناه. صحة وبشفاء. ايش فيك عايش كان حماديك. لا، سهرياتكم في الليل وين تعديوها؟ نعديو باب السويقة ونجيو لهنا، من بعد ناكلوا لبلابي ومن بعد نلقاو القهوة هذه ومن بعد نروحوا على رواحنا. اما ذا احسن لبلابي في تونس عندي انا، voilà. زاد ولد البا ذقت شي مرة ما عنده؟ هاي ذقت باهي زاد هذاك، اما هذا خير منه. شنو تتمنى لتونس في 2013؟ إيه، نتمنى للشباب. للشباب. يشوفونا خدم مستقبل، يشوفونا حاجات، خاطر نحنا ما عنا حتى شيء، ما كيكا ماشيين، ما عنا حتى مستقبل، ما عنا حتى شيء. انت بطال؟ بطال، عمري 20 سنة، أنا ما عندي حتى مستقبل. وقاعد فركس على خدم؟ قاعد، ما ثميش خدم، ثم شيء. هاو هذا زاد كيف يحكي معاه. بطال زاد انت؟ اي، بطال. شنو انهي الخدمة اللي تتمناها في 2013؟ خدمة يا اخي، في 2013 مازال فما خدم؟ هو ماش فما خدم، ça y est. مش متفائل ب 2013؟ متفائل يا دي، 2013 ça y est، البلاد باش توفى، ça y est، تونس وفات، 2013 تونس توفى. انا نحكيك حكايه، نحن 2012 ما شافوناش حل نحن الشباب. انا عمري 20 سنه، ذي عمره 19 سنة ولا 20 سنه، وما شافوناش حتى حل. الامكانية نتاع الشغل نتاع وين خلينا بطاله كيك، فهمت كيفاش؟ واحد لين يوصل عمره 40 ولا 50 سنة باش وقتها يلقى خدمه. ما هو من توا، من نحن عمرنا 20 وهذه يشوفونا حل. نحن مع تونسنا تي في، بحول الله نوصلوا لكم الصوت نتاعكم. وصلونا خويا ونحبوا. صوتي للسجون والسلاح، راهم عاملين فيهم مش normal. شنو اللي عاملين فيهم؟ عاملين فيهم عمايل مش normal. قدش عمري انا؟ 20 سنة، عندي خمسة ربطيات حبس. انا شوفني، انا ما عندي حتى حد يعطيني فلوس، نسرق باش نجيب فلوس. عمري 20 سنة، عندي خمسة ربطيات. كان جات ثم امكانيات وخدم وبلايص راني ما نسرقش انا، وراو ما عنديش خمسة ربطيات، وراني كان جات ثم امكانيات تاع خدمة راني خدمت انا، ما نمشيش نسرق ونمشي للحبس. تحس روحك ملزوم؟ ملزوم باش نسرق وهم يشدوا فيا ونمشي للحبس. هذيك الحاكم زاد متعبنا على الاخر الحاكم. كيفاش متعب؟ تعبنا الحاكم، تعبنا في كل شيء. مرأة تخطفوا لها يقولوا فلان فلان برا جيبوه هذا فلان. تحسهم يتبلاو عليك؟ يتبلى. على الاخر. خمسة ربتيات متبلين علي. المرة خمسة ربتيات؟ متبلين علي. المرة الأولى صحيح أنا عملتها تلزيت، المرة الثانية صحيح أنا عملتها تلزيت، المرتين الأخرانيين لك القضايا المكتسية اللي عندهم هما اللي مرقدينهم في المركز، كي يطيحوني أنا يشدوني، يوليو هذوك من كلهم يجيبوهم لي انا ويعملوا لي في عروض ويعملوا لي في واحد ويحرشوا في نساء يقولوا لها قول هذاك. نحب نلقاه الكلام هذا اللي قلته، وانا معناها ما تقصوهوش ولا ما وعدني. بحول الله الكلام هذا الكل من غير ما يتقص في حد شيء. وقتاش خويا نلقاه؟ كل خميس ان شاء الله بعد الاخبار على تونسنا تي في. فيه. مرحبا بك. مشيت معاك.